لينيكواسيون بحال بغينا نحلوا هاد لينيكواسيون لا ميم شوز كاينه ايكيفالونس بيناتهم قلنا باش نحلوا هاد لينيكواسيون خصنا نعرفوا فين تا ان دو اكس موان 2 موان ان دو 2 كبر من الزيرو الا عرفنا فين تا موان ان دو اكس موان ان دو كبر من الزيرو حلينا المتراجعه صافي اش غنديروا قلنا غنحلوا معادله ان دو اكس موان ان دو 2 ايكال 0 صافي équivalent h ln de x égale h ln de 2 donc la solution شنو هي هنايا x égale 2 ln تسوى ln تنحيد ln ملي تلقى لا سوليسيون ديال ليكواسيون تقدر ندير طابلو دو سين هنا x الدومين ديال الديفينيسيون من 0 حتى لبلس لانفيني لا سوليسيون اللي خرجت ليا وتندير هنايا ln de x موان ln de 2 قلنا ln de x موان ln de 2 تتسوى 0 الا كان x ايكال 2 هاو وتنجي تناخذ لو سين اللي مضروب في ln de x لا دغوات ديال 0 هاو بلس تنتمنى موان اشنو هي الريزولوسيون ديال هاد لينيكواسيون اش تعني اشنو هما لي فالور ديال x اللي غادي نعوضهم في ln de x باش تكون ln de x كبر من جوج اولا بطريقه اخرى شنو هما لي فالور ديال x اللي غنعوضهم في ln de x باش نحسب ln ديال x موان ln de 2 نلقى هاد لا فالور بوزيتيف من 2 حتى بلس من 2 حتى بلس انفيني دونك لي سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون هو اس يعني من هنا حتى بلس انفيني من 2 حتى بلس انفيني اوفر و 2 ناخذو ولا ما ناخذوش اوفر ولا فيرمي ناخذ علاش فيرمي اللي حنا بغينا نكون سوا صفر صافي علاش هاد التمرين دايرو هنايا غير باش نعاودو نميتريزيو الطابلو دو سين صافي ونعرفو نقراو حتى هو دابا غادي دوزو لنا ل 2 عندنا ln ln ديال x انفيريور او ايكال 2 ln de 3 قلت لكم هاد لينيكواسيون نقدر نحلوها هكا عادي ممكن ولكن ان جو بريفير دائما الا نشي اينيكواسيون بحال هكا نحاول نردها كبر من الصفر اولا صغر من الصفر اللي بغيت بحال ديما بيكون نفس الريزولطا دونك خص هاد واحد لو تيرم يجي لو تيرم الاخر دونك عندنا باتو ليا ايكيفالون ln de x ايكال موان 2 ln de 3 انفيريور او ايكال 0 علاش درت هكا باش يبان لي صغر من الزيرو اولا كبر من الصفر علاش حيت عارف انا الا كبر من الصفر اولا صغر من الصفر عندها علاقه بليتود دو سين فهمنا دونك غادي ليتود دو سين ديال هاد ليكسبرسيون فين ما كانت هاد ليكسبرسيون نيجاتيف راه هو لي سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون صافي واش باينه هادشي اللي قلت خصنا نحلو معادله ln de x moins 2 ln de 3 égale à 0 équivalent ln de x égale 2 ln de 3 وقلنا في هذه الحاله ما عندناش الحق نحيدو ln هنا ما عندناش الحق نحيدو ln او بيسونس هذا غلط هنا او بيسونس 2 ماشي 2 صافي ln de x égale 2 ln de 3 ما عنديش دابا الحق نحيد ln حيت ما عنديش ln تتسوى ln وما عنديش ln تتسوى عدد بغيت نديرو x ln de x égale ln ديال 3 puissance 2 دونك x égale 3 puissance 2 اللي هي 9 ونجيو ندير طابلو دو سين ديال ln de x moins 2 ln de x هاو x وغندير هنا ln de x moins 2 ln de x نشوف الانترفال فين كاين x 0 حتى بلس لانفيني وندير هنايا لا سوليسيون تندير لو سين اللي مضروب في ln x بلس تنزل جهه اخرى موان دابا لي سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون هادي هو لونسومبل ديال لي زيكس اللي تيعطيني ln de x moins 2 ln de 3 نيجاتيف دونك غنمشي للطابلو تنشوف فيمتا ln de x moins 2 ln de x نيجاتيف هنا في الانترفال 0 9 صافي دونك اس لونسومبل ديال لي سوليسيون هو 0 9 0 اوفر حيت فيها جوج شرطات بز منو والاخرى عندنا نفس تخي او ايكال هو كان فوالا دابا غندوزو لا تخوازيام لا تخوازيام هو لو كا اللي غادي خصكم تحتاجو تعرفوا عليه هو هذا تخوازيام ln de x moins 2 supérieur ou égal à 0 وقلنا x بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف قلنا الا بغينا نحلو هذه المتراجعه احسن طريقه هو الطابلو دو سين ln de x واش غادي نبدل شي حاجه ما حتاش نبدل شي حاجه حيت عندي كبر من الصفر ln de x moins 2 égal à 0 équivalent ln de x égal à 2 équivalent x égal à e puissance 2 وغادي ندير طابلو دو سين ديال ln de x moins 2 ها هو وانا ما نديرش اكبر واصغر ما نديروهاش اقول درتها بس دابا غادي نقولها بلس لانفيني وغندير هنا e puissance 2 اس انول هنايا لو سين اللي مضروب في ln de x في لا دغوات ديال 0 تندوزو من 0 موان حنا بغينا فين تا ln de x moins 2 كبر من 0 في هاد الجهه
دونك اس هو اش او بيسونس 2 حتى صافي باين. غادي ندوزو لا كاتريام ماشي ضروري سيزيام ندوزو سانكيام لا سانكيام ومن لا سانكيام ندوزو حتى لا ويتيام بلاش سانكيام ندوزو ديريكتومون لا سانكيام حتى هي بحالهم. انا نعطيكم وحده من عندي انايا لا سانكيام حيت قلبي سانكيام دايرين هنا يجي. موان عاد دايرين هنا بريس. يلا نديرو لا سانكيام. يلا غنديرو لا سانكيام هي 2 موان ln de x inférieur ياك ولا supérieur strictement à 0. ونحسبوا نعم لا بصفه ماشي حاجه راه نفس الطريقه راه زعما ماشي غنحلو قلنا المعادله 2 موان ln de x égale à 0 équivalent اش قلنا moins ln x égale moins 2 équivalent ln de x égale 2 وغنحيدو ln وبغينا نديرو e puissance 2 نفس الطابلو ديال هذيك خويا. بغينا نديرو بحال هكا x 2 moins ln x 0 ouvert tel plus l'infini e puissance 2. علاش قلنا هاي نديرو هاد اللعيبه غنجيو لا دغوات ديال اش غنديرو موان ولا بلس موان حيت ln de x نضرب فيها موان فوالا نديرو بلس. حنا بغينا فين هادشي بوزيتيف بوزيتيف فاش يكون x ما بين 0 e puissance 2 دونك 0 حتى e puissance 2 حيت ستريكتومون اوفر. غادي نعطيكم وحده اخرى تقادو نتوما نسميوها حنا 5 ايطوال. غادي ديروا لنا فهمتها بنا الريزوليسيون ديال هاد لينيكواسيون ديال 1 moins 2 ln de x inférieur ou égal à 0. يلا كلشي قاد تاجي نشوف غنحلو المعادله 1 moins 2 ln de x égal à 0. شوف هنا شوف هنا حسن équivalent moins 2 ln de x égale moins 1 équivalent ln de x égale à moins 1 sur moins 2 1 sur 2 1 sur 2. هكا الساعه مالي والو فرحان ماشي اشكال. عشرة. يلا حلينا المعادله ها هي انتم معا ما جات 3 سوايع من 0 حتى البلوس انفيني ها هما باش نسجلها شي بدا لا السمانة نديرو 3 سوايع السمانة اخرى غادي نديرو شي غادي ريكوبيريو ضروري خصنا ريكوبيريو. الساعه نديروها لحد لا لا خو الحد انا الا الحد الا الحد الا الحد الا الحد انت بغيت تولي نقرا لحد لا خو الا الحد تخيب هو هذاك الشيء اللي مسلك هو تيقاد البروغرام تيجي عندنا والله ما قديش بروغرام صافي مابقاش غنمشي للكازا لا والو درنا زعما لحد نخدم. يلا غادي نمشيو دابا ليكزومبل 9 خصكم تقادوا لي ليكزومبل 9. قلنا بغينا نحلو هاد المتراجحه هادي مو صعيب نعاود معاكم عاوتاني بغينا نحلو هاد المتراجحه خصنا نديرو ليتود دو سين ديال هاد ليكسبرسيون. علاش؟ حيت كبر من الصفر صغر من الصفر فاهمين. ليتود دو سين هو واش بوزيتيف واش نيجاتيف. الا بغينا نديرو ليتود دو سين ديال ان برودوي عقلوا معايا شوفوا معايا تندير لو سين ديال هاد الفاكتور الاولاني بوحدو وتندير لو سين ديال هاد الفاكتور الثاني بوحدو. تعتبر راسي بحال بندير الطابلو دو سين ديال هذا بوحدو بحال بندير الطابلو دو سين ديال هذا بوحدو صافي. اش بغات تعطينا لو سين ديال ln de x خصنا نحلو المعادله ln de x égale 0 ها هي équivalent x égale e puissance 0 donc x égale 1. الا بغينا نديرو لو سين ديال ln de x plus 1 تنحلو المعادله ln de x plus 1 égale 0 équivalent قلنا اش ln de x égale moins 1 حيت جينا plus 1 جا اخر. بغينا نحيدو ln عندنا ln égale ان نومبر تناخد داكشي اللي في وسط ln تندير e والعدد اللي عندي تيولي بيسونس فهمنا. دونك اشنا هو لو سين ديال ln de x فاكتور ln de x plus 1 هو لو برودوي ديال لو سين ديال ln de x مع لو سين ديال ln de x plus 1 يعني غنجمعهم كلهم في طابلو واحد ها هو بحال هكا x فين كاين x كاين من 0 حتى البلوس لانفيني x اكسكلو ما داخلش وغناخدو الفاكتور الاول نديرو لو سين ديالو وناخدو الفاكتور الثاني تنديرو ليه لو سين ديالو ولو برودوي ديالهم هو اللي تنقلب على لو سين ديالو الثاني هو ديال ln de x plus 1 صافي. لي سوليسيون اللي عندنا شنو هما 1 مع او بيسونس موان 1 قلنا شكون اللي صغير فيهم او بيسونس موان 1 علاش حيت هو اللي عنده لا بيسونس صغيره دونك هي او بيسونس موان 1 وهنا بيكون عندنا 1 صافي. ln de x فين تا ln de x égale 0 في اكس تاكل الا كان x égale 1 صافي دونك هاي بندير لها 0 ونهبط. فين تا ln de x plus 1 égale 0 الا كان x égale e puissance moins 1 هاي
صافي لو برودوي ديالهم بيكون تيسوا زيرو في لي سوليسيون بجوج حيت الضرب ديالهم تنجي لا دغوات ديالها زيرو تنجي الفاكتور ديال ال ان دو اكس فيه بلس دزتم زيرو موان ما دزتم زيرو موان تيبقى لو ميم سين تنجي عاوتاني لا دغوات ديالها زيرو تنجي لو سين ديال الفاكتور ديال ال ان دو اكس بلس ما دزتم زيرو بلس موان عندنا الضرب موان فوا موان بلس موان كيفاش نمشي للوسط تاع درتي بلوس ماشي لوسط قلت لكم تمشي ديما لا دغوات ديال زيرو لا ضغط فهمنا حيت هو اللي تيحدد ليا قلنا موان فوا موان بعد عطينا بلس موان فوا بلس موان بلس فوا بلس بلس قلنا اشنو هي حنا تنقلبوا على لي سوليسيون ديال ال ان دو اكس فاكتور ال ان دو اكس بلس 1 كبر من الزيرو يعني اشنو هما لي فالور ديال اكس اللي بيعطيونا هاد لا كونتيتي بوزيتيف ها هو في هاد الخانه مع هاد الخانه صافي هاد الخانه اش تمثل لينا هذا من 0 حتى او بويسونس موان 1 والخانه الاخرى من 1 حتى بلس انفيني دونك غادي لونيون بالنسبه لهذوك لي زانترفال صافي دونك اس تيكون هذا الشيء بوزيتيف الا كان اكس ما بين 0 حتى او بويسونس موان 1 وقلنا عندنا سوبيريور او ايغال 0 دونك لا سوليسيون الاولى غناخذوها اونيون تاع لا سوليسيون الثانيه غناخذوها من 1 حتى بلس انفيني صافي واضح هادشي مزيان دابا غادي ندوزو ليكزومبل قلنا 11 لا ديرو 10 حتى هو ديرو 10 نديرو 10 ندوزو غير شدو قبيله نمشي للوندغ بغينا نجيو لريزوليسيون ديال هاد لينيكواسيون رد البال صح شوف رطو معايا البال رد البال رطو معايا البال بغينا نديرو عرفتي لو كيدير سين ديال هذا السين ديال رد البال لو سين ديال هادي خصنا لو سين ديال هذا بوحدو ولو سين ديال هذا بوحدو سميها شنو كل حاجه بوحدها تنبدا بهذا حتى تنسالي معاه ها هو ايوا A moins ln de x égale à 0 équivalent moins ln de x égale à moins 1 équivalent ln de x égale à 1 équivalent x égale à e صافي ندوزو للاخر سالينا من هذا بغينا ندوزو دابا لهذا حيت بغينا نجي لو سين ديال البرودوي خصنا لو سين ديال كل فاكتور ln de x plus 2 égale à 0 équivalent ln de x égale à moins 2 équivalent x égale à e puissance moins 2 وغنجي غندير الطابلو د السين شريف ابخي معنا هنا مرحبا شوف التليفون تا هو تيمشي للستاد تا هو التليفون تيمشي للمرحله احنا ما شغلناش فوزيت ماجور اي فاكسيني فاكسين والدي شغلك مرحبا الوالد صافي ما باقي نقول شيء حتى انا يقرا ولا لا تقرا صافي سالا العام صافي كمل ايوا نكذب عليك دابا ما يمكنش ما نبقى بقى نقول نقرا والو، اللي ما باقي قاليش شهر راسو دابا ثلاثة، باقي يقرا أربعة اللي ما قاليش وخمسة. دابا راسو يقرا ما يحتاجش نقول له انا اقرا صراحه شوف معايا هنايا 1 موان ln دو اكس وهنايا ln دو اكس بلس 2 وهنايا غنديرو الفاكتور ديالهم لو برودوي ديالهم هو هذا ln دو اكس بلس 2 ودائما عافاك لينيكواسيون تحطها قدام كما هي مزيان دابا نديرو لي سوليسيون عندنا او بويسونس موان 2 وهنا عندنا او بويسونس 1 صافي او بويسونس 1 سوليسيون ديال هذا الفاكتور او بويسونس موان 2 سوليسيون ديال هذا الفاكتور وهذا هو لو برودوي ديالهم بجوج لا دغوات بين ندير لو سين ديال الفاكتور ديال ln دو اكس بلس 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 موان موان فوا بلس موان بلس فوا بلس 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 فوا موان موان حنا قلنا فين تاع 1 موان ln دو اكس فاكتور ln دو اكس بلس 2 صغر من الزيرو فهادو دونك اس هو اش 0 او بويسونس موان 2 حيت عندنا ستريكتومون بغا يمشي بحالو او بلس انفيني صافي دابا 11 غادي ندير لكم 11 غادي تقدموا نتوما 12 غنجرب 11 قلنا عندنا كسر ردوا البال خصنا نديرو الطابلو د السين ديال هاد لا كونتيتي هادي الا عندنا كسر ردوا البال تندير لو سين ديال البسط بوحدو صافي يعني خصنا ln دو اكس ايغال 0 ايكيفالون اكس ايغال 1 وخصنا ندير لو سين ديال المقام 2 ln دو اكس موان 3 ايغال 0 ايكيفالون ln دو اكس ايغال 3 sur 2 ايكيفالون قلنا اكس ايغال او بويسونس 3 sur 2 صافي باين غنديرو الطابلو د السين هنا شوفوا هذا بحال الضرب تيكون غير كاين واحد لا بتيت ديفيرونس ناقص انا نهضروا عليها ملي نوصلوا ليها غير ردوا البال انتبهوا معايا نديروا داكشي اللي كلنا تنعرفوا ليه عندنا اكس 0 حتى بلس لانفيني تندير لي سوليسيون هنايا عندنا واحد هو الصغير او بويسونس 3 sur 2 هو الكبير وغنديروا هنا ln دو اكس عافاك شوف هنا شوف هنا وهنا غنديروا 2 ln دو اكس موان 3 وهنا غنديروا داك الكسر اللي بيت لو سين ديالو 2 ln x موان 3
هنا راه شي نحتاجو هاد الطابلو دو سين. هادشي علاش درت لكم انا التمرين بهاد الطريقه باش نوليو نخدمو الطابلو دو سين ونحلوا المعادلات نيت. ال دو اكس تكون تساوي 0 الا كان اكس يساوي 1. 2 ال دو اكس موان 3 تكون تساوي 0 الا كان اكس ايكال او بيسونس 3 سور 2. كنا فاش يكون الضرب تنهبطو 0 هكا وتنديرو 0 هكا. اشنو المشكل بغيت طرح لنا هنايا؟ مقام. رد البال. استاذ المقام في هاد الاخرى هادو ما عرفتش. نورمالمون ماشي ديما تيكونوا في الضرب. علاش تندير هاد 0 0 حيت هنا بغيتنا هذا صفر في شي عاده اش بغيتنا صح صفر حيت هذا الضرب ديال هادشي في هادشي الاخر كاين ولا لا؟ الا زيرو في شي حاجه بغيتنا دابا في صفر الضرب ندير زيرو. ولكن في القسمه تيولي مشكل. اش تندير؟ اسمع القسمه اش تمشي ندير في القسمه؟ تنمشي للمقام. ديك المقام هو 2 ال دو اكس موان 3. فين هي لاكاز ديالو؟ هي هادي ياك. تنشوف فين متى تيسوا صفر. هنا تنهبط للكسر تنحيد هذاك الصفر جوج صوت. تندير جوج شرطات الله. صافي. يعني انه ما يمكنش نعوض هذا حيت الا عوض او بيسونس 3 سور 2 في المقام بيكون تيسوا صفر. ما يمكنش. هادي ما يمكنش. صافي. تما تمشي لهذا تمشي لا تمشي للمقام. المقام فين بلاصة المكان؟ فين؟ اي دونك بغينا نديرو هنا بلوس موان موان بلوس موان بلوس موان بلوس. حنا هنا سوبيريور هو ايكال زيرو. هذا قال لي فيه جوج شرطات بزز منه تيكون اوفير. صافي. دونك غناخذوا بعدا من زيرو اوفير حتى لواحد. بغينا واحد يبقى يعطينا صفر اونيون. هذا ما يمكنش ناخذو حيت عطانا جوج شرطات او بيسونس 3 سور 2 حتى بلوس لانفيني. وحنا درنا الريزوليسيون ديال هاد لينيكواسيون. استاذ ثاني الا دازت من هاد جوج شرط كتبدل. لا حيت هو راه هو حنا تنديرو البرودوي ديال هادو بلوس فوا موان هو صافي. ماشي مشكل. عارفين شي دوبي تري الحمد لله. وإلى باقي الحلقة- دابا إلى غتقاد الحلقة- لنا غتقاد 12. الى الحلقه المقبله ان شاء الله آه، سنعود بعد قبيلة صاحبي. قليل لا فيديو دابا ان شاء الله.